أول شيء عندي كوبين طحين، نص كوب سميد، ملعقتين كبار سكر، وملعقة صغيرة خميرة فورية، عندي هنا نص ملعقة صغيرة بيكنج باودر، وربع ملعقة صغيرة بيكربونات الصوديوم، وثلاث أكواب ماء. وايد سهلة العجينة، رح نحط كل شيء في الخلاط وانتهت. شايفين بنات؟ هذا اللي أتكلم عنه، هذا نزلوه اللي يكون على الأطراف لاصق لاصق في الخلاط، ونرجع نخلط مرة ثانية. طبعا ضروري تصفوه بعد ما تخلصوا خلط، ضروري. زين بعد ما صفيناه رح نخليه يخمر نص ساعة وتكون جاهزة. زين يا بنات، رح نسوي الشيرة. عندي 3 أكواب سكر، فوقهم كوبين ماي، وعود صغيرون قرفة. رحت بنات قطرت فانيليا تقريبا عن ربع ملعقة صغيرة. بس ما تشوفوا بنات ذاب عندي السكر. رح حطيت ملعقتين صغار عصير ليمون. الحين راح اخلي الشيرة تقريبا 7 دقائق ل8 دقائق، يعني اباها شوية تكون فيها غلظة، عرفتوا؟ ما تكون وايد خفيفة. خلاص شيرتنا صارت جاهزة، بنت النار تحتها وراح اخليها الحين تبرد. لازم تكون باردة يوم القطايف تحطوا فيها. الحشوة الأولى هي حشوة الجبن، جبن العكاوي فقط، ما خلطها ولا راح أخلطها مع أي شيء، هي حلوتي روحها. الحشوة الثانية عبارة عن كوب جوز، ملعقتين كبار فستق، ملعقتين كبار سكر بودر، ملعقة صغيرة سمن، وجوز الهند وقرفة. طبعا الجوز بنات فارمتلنا بالسكين، مو بحلو إذا طحنتوا أبدا، حلو بالقطايف، حلو تي تفرموه بالسكين. شو راح نسوي للخلطة؟ طبعا حط كل الأشياء فوق الفستق، فوق الجوز، ونخلط. انزل. وهذه السكر البودر والقرفة نخلطهم عدل، وبعدها نحط السمن، نخلط السمن وياهم. الحين بنات حطينا السمن. طبعا السمن ما ينفع بالقفشة، لازم في ايدكم بهاي الطريقة وتفركوا عشان كل حبات الجوز تتغلف بالسمن. وبس بنات، صاروا حشواتنا جاهزين. انزين يا بنات، خمرت عندي العجينة، شايفين هالجهاز طبعا أكثركم يعرفه. فالحين راح نبدأ نسوي العجينة. لازم عندكم المقلاة اللي راح تستخدموها تكون غليظة، أحسن حق القطايف، والنار تكون وسط. شايفين كيف تبدأ تطلع عندكم الفقاقيع؟ طبعا مجرد ما أخذت لون حلو خلاص شلوها، حتى لو هذا بعده مو بناشف 100% اللي بالوسط عادي، لأن من تحطوها على ينب راح تشوفوا راح يبدأ ينشف. تعالوا نشوف كيف من تحت اللون، واو مثالي. بس نشيلها. من تشيل القطايف أنا أفضل إني أحطهم على فوطة. انزلي، نحطهم بالبداية على فوطة لين يبردوا. انزين بعد ما خلصنا الحين عاد نحط قطايفاتنا في الصحن عادي، لو فوق بعض ما يستوي لهم أي شيء. شوفوا لي ما أحلاها، يما كيوت. تبوا ما أحلاهم والله كيوت. أول شيء نسكرها شوية شي، وبعدها نجيب هذا. تعال هنا ونحشيها. خلنا نسكرها عدل شوية. نفس الشيء ترسوها. كل ما أسوي سمبوسة ولا قطايف ولا أي شيء أقول لكم ترسوها، ما أحب يكون فاضي. شوفي ما أحلاها. انزين طريقة التفريز نفس السمبوسة بالضبط، تحطوا بالصينية فوطة وتحطوا القطايف تشي متباعدين عن بعض وتحطوهم بالفريزر. طبعا تحطوا فوقهم نايلون لين يتجمدوا، توزعوهم بالأكياس أو بالعلب على راحتكم. انزين طريقة في ناس تقلي القطايف، أنا ما أحب أقلي، أحب أشوي، بس أدهنها بشوية سمن وأصففه وأدخل الفرن إلى الفرن على درجة حرارة عالية. أنا أشغل الفرن من تحت ومن فوق ودرجة حرارة عالية. شايفين ما أحلاهم؟ الحين تقلبوهم على الصوب الثاني. شايفين ما أحلى قطايفاتنا؟ نشيلهم ونحطهم في الشيرة، يمتص الشيرة عدل. زين الله يسلمكم، قطايفاتنا صاروا جاهزين. عندي هذا الجبن وهذا الجوز
طبعا احنا عندنا في البيت يموتوا على الجبن، وانا اعشق الجوز، اعشقه. وانا عارف ان اغلب الناس تحب الجبن، فتعالوا نسوي فقرة غاية متابعينك بالجبن. ما اقدر لازم اكل الجوز. بالنسبة لي الجوز يفوز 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 وبالجدارة، اموت عليه، اموت على الجوز. وبس، الله يسلمكم ودمتم سالمين.